قصيدة بكاء المطر للشاعر عمر بوعزيز. من ذا الذي أبكى العيون فانهمرت كزخات مطر؟ من ذا الذي كسر الفؤاد وبالمحبة قد كفر؟ من ذا الذي من خافقي قتل الصور واغتال مني مهجتي ورمى بقلبي ناره فتناثرت مني شجوني كالدرر؟ من ذا أضاع مراكبي وقواربي على محطات العمر؟ من ذا الذي من عشقه أبقى جفوني في خدر؟ رويدك يا معذبتي، يا نائمة، يا هاجعة منذ عصور في تلافيف السحر. هل كان حبي خاطئا ذنبا أكان جريمة؟ إن كان جرما فاصفحي، إن كان ذنبا فاغفري. أم أن ذنب العاشقين المغرمين الوالهين الضائعين في متاهات الهوى لا يغتفر؟ مع كل الحب.